ولد. كبيرة مدلله. واسطات؟ تقول لك كلهم احبهم. لا بس انا كبيرة احسن. بس هذا مدلل. هذا مدلل الوالدة. تعالي من هنا، خلي اوقف بالوسط. يلا okay، تعالي من هنا. حمزة يقول عاشت ايدك. تعالي يمي، تعالي يمي، تعالوا يمي. يعني هسه منو المدلل؟ احكي لي الصدق. هذا المميز، عرايك والطلايب كلها من وراه. البيت خربان من وراه؟ العرايك والطلايب كلها من وراه. ليش عيني؟ ليش تخرب العائلة كلها؟ هيك بالفطرة؟ هو إلى انت مظلوم. ظالميك، انتم كلكم مظلومين، انا ظالمتكم. انا السبب. خلينا الحب كله الك. يا عمري والله فدوه. زين، بما انك بنيه وسطانيه، احكي لي، خلي وجهك على حمزة، احكي لي عن يومك شلون يمر برمضان، شو تسوين من الصبح لثاني يوم الصبح؟ واقعد صباح يعني مدرسه، اروح المدرسة، ارجع انظف. تنظفين البيت يعني عامة، مسح وهيك انت صايمه؟ عامة اي عادي. من ارجع من الدوام احط راسي وانام لحد الفطور اقعد. عمري، وخاله تسوي فطور؟ اي. والعينتين هنا شو تسوي؟ بس بالدوام ارجع ادرس. ما تنظفين؟ لا. زين انتم مو اثنيناتكم ثالث؟ بس هاي ترجع تنام ولا؟ ليش؟ هاي كبيرة. شو اللي كبير عندها واسطة؟ من باكر. لا لا اساعدها والله. من باكر. هي تغسل مواعين انت تمسحين القاع. الله يعوفي ماما. مظلومة والله، مظلومة. الطبخ كله من الصبح لما ما انت مدللتهم، انت رادلك ضبه شوية عليهم. والله والله احبهم احبهم. ابونا ما يحب ابوك ما اي. ايه خلاص اذا تجيبين مساعدة. لا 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 ما يقبل عليك الطبخ. لا على التنظيف. الطبخ التنظيف لا، هم اساعدهم انا، هم ما اخليهم. شلون ماما cute؟ ترى ماما مدللتكم بزيادة. اي مو؟ اي. زين انت ليش تغاري من اخوك؟ مدلل اكثر مني. شنو يضوجك؟ لانه هي اكبر منه هو الصغير، فهي دائما تغار منه. زين احكي لي على العركه. لازم شنو انطي تنطيني. تدورين معنويات. كل شيء. تدورين فلوس مو ماديات. احبك تقولي لي ما تقولي لي احبك وتبوسين بي وشبقي. زين هم كلهم يشبهون الوالد؟ لا لا، ذاك الكبير ابني الكبير يشبهني. الموجودين. اي ها تشبه يشبهون الوالد. تشبه ابوهم. كل خدودك حلوة انت. شكرا حياتي والله، الله يحفظكم يا ربي، والله تخبلون. بس احكي لي شنو هي المشكلة اللي يضوجك بها اخوك؟ كل شيء. كل شيء يضوجك بكل شيء؟ ناخذه ويانا لبغداد؟ الك. ما تريدي؟ الي. انت ما اخذيني انا. هاي كل هالدلال المرة ايش صاير بها على مودكم؟ طيب شلون؟ غاسله ايدي من يمهم. والمرة ادري بيهم. لا انا انه بغداد عندي وياها قصة عشق. عرفت تكسبني. عرفت تكسبني المكانها. بما انك تحبين بغداد، بغداد ترحب بيك بكل وقت. عمري. حياك الله. وجودكم وجودكم فدوة. فضلكم البصرة. الله يخليك ويحفظك انت. فدوة. فدوة. كل عام وانت وجه الحلو اللي ابتسم، وانت بالف خير، وانت بالف خير. نشوف مع السلامة قلبي. bye bye. bye bye. لا تغسلين مواعين وهو وتطبخين وهو تنظفين عليها. اتفقنا؟ مع السلامة.